كاين locomotive اللي راهو يقيدي في les jeunes هادوما، y a trois joueurs بدايتهم يعني جابوا، كاين نسيمي طو، كاين زيتي، وين راهم شايدين، يعني نقول باللي راهم يدفعوا في les jeunes هادوما، حاجة تشرف. اليوم يعني اللاعب ايكامبي ادى ما عليه. والله جمهور تاع سطيف يعني معروف، ماشي انا اللي راح نبريزونتيه اليوم. جمهور تاع سطيف يعني متعطش l'équipe تاعو، متعطش لكرة القدم، يعني ناصر الفريق تاعو، يعني وين تمشي ناصر، يعني سواء في سطيف ولا خارج سطيف. ان شاء الله احنا راح نقولوا باللي حاجة يعني نصيري لهم باللي اللاعب راح يؤدي ما عليه في الملعب، اللاعبين راح يكونوا يعني يديو 100% فوق الملعب، يعني يمدوا كاع واش عندهم. احنا مازلنا لحد الان 12 مقابله، 12 مقابله، il faut donner maximum، il faut gagner maximum de points pour يعني atteindre l'objectif تاع l'équipe.